يلا دقيقة واجيك، okay حبيبي. والله يخوت، والله خاف والله. بس بس البس بس بابا، اليوم يومك يا بطل، فهمت؟ okay، اليوم ما اريد واحد بيهم يبقى صاحي. ادمرهم اليوم. اي امانة. اللي مو جالطه سكته قلبي. اي. اعرف لازم هيجي، هاي هو. اي، البس. هاي، شيل القناع، شيل القناع. انا اعلمكم، صار سنين تدمرون بي. اي، نزله نزله شوي، نزله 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 نزله. إي. اقعد، نرتب لك اياها، اقعد بس على كيفك. ايه، ها، okay، ها. هذا شوف، بس خل اشوف جعفر ايش بيك، بس خل اشوف. باوع، الزمها الزمها هيج. حبي، اسمعني اسمعني. حبي، ماكو غير هاي المكان نصور بيه جعفر، راح اموت انا والله. اسمع بس. لا لا. اسمع حبيبي، اسمعني اسمعني، والله العظيم راح تمقلبهم مقلب خيالي، اسمع. جعفر، انا صار ساعة ماني خايف هسه، ماكو غير مكان جعفر، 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 وينك انت؟ جعفر، جعفر، وين انت؟ اسمع. جعفر والله والله انا خايف. مستحيل، لا. اسمع الحمام، اسمع لك والله الحصان تروح الحمام. اسمع حبيبي، اسمع بس، اسمع، تعال وقف هنا، تعال وقف هنا، تعال تعال وقف هنا يمك، okay، ابقى واقف هنا، بس خليني اروح اشيك خو ما بيهم احد قاعد. جعفر، تعرفني وحدي جعفر، والله كنت اسمع ابوك، تعرفني وحدي جعفر، والله الحصان ترجع الحمام. بس وقف حبيبي، بس وقف، هي دقيقتين دقيقتين. والله بس جعفر، جعفر، روح ابوك يعرفني وحدي، روح ابوي، اخاف ترى. بس الحمام. لك لا تضحكني بداية امك. ما خفت والله جعفر، والله خفت والله. اسمع حبيبي، وقف بس هنا، بس وقف هنا يم الحائط شوية، هنا يم الحائط. ما تروح والله. اسمع اسمع بس. بس ودي الحمام. بس طيب، امشي روح الحمام، امشي، بس اسمعني يا حبيبي، بس اسمعني، اوقف دقيقتين، okay، دقيقتين بس دقيقتين اروح. شوفوا بالنص. ما يخالف والله، الك اليوم ليلتك، فهمت؟ لازم شوي تصبر، okay؟ You ready؟ اخير دقائق وجه. لا لا لا، دقيقة دقيقتين، okay. مو تروح، مو تظل تباوع على هذا الطفل المقمط الميت. حروح واجيك، يلا دقائق دقائق واجيك، يلا. لا لا لا. والله اخاف بالقران. اسمع اسمع حبيبي، اسمع، بس اصبر جربك، بس اصبر. والله اخاف والله، عرفني وحدي، الله عليك، والله والله ما شك. okay، اعطيني، خل اخذ هذا وياي. هذا لا تبقى لابسه، من تبقى لابسه تقوم تخاف. والله عندي هذا. ابقى بس ايش باوع عليه. صار كلش. امشي امشي. والله خفت والله، اضحك اضحك والله خفت والله. لك حبيبي، لك والله العظيم هذا الترتيب مال اليوم راح اخليك تسوي بيهم مقلب خرافي، وداعة امي مقلب يموت، اتفقنا؟ يلا دقيقة واجيك، okay حبيبي. جعفر والله يخوت والله خاف، والله ما بس هاي دخل، بس بالك هذا، بس والله يخوف جعفر، والله يخوف، بس بس بعدين نجيب. ما زين، خلي فوق الحيط، لا تباوع علي. والله اموت، والله اموت، والله بس لحظه، بس والله كل شيء بس بس روح. يلا دقيقة واجيك حبيبي، مو تروح لأي مكان، مو تجي وتخربها. ابقى اصبر اصبر، ادعي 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 ادعي، استغفر ربك شوي، استغفر استغفر استغفر، ما يجيك الشيطان. ايوه، هو صدق يخوف. واحد هنا انا متفق وياه بدون ما حد يدري. هسه اجيك، ابقى واقف. اي، ابقى واقف، ها، ابقى واقف، هسه اجيك. خلي هذا الراس بيه. الله عليه. تعال تعال تعال، امشي امشي. نطلع من هنا كله قبل واختي الورا. محصور اريد اروح الحمام قطي. اي، خلينا نمشي بالحمام. وين راح هذا؟ خلينا نمشي بالحمام. والله هذا، تعال تعال، راح للحمام، تعال تعال، امشي امشي امشي. اسمعني، اول ما يطلع من الحمام ارفعه من فوق وسوي له رايح رايح. ابو سوم، ابو سوم، ايش بيك ايش بيك ايش بيك؟ وقف وقف، تعال تعال تعال. هوب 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 هوب. ايش بيه؟ لا تقول لي هذا الشبل نفس الطفل، ايش السطل البطل. لك ما نسيت اقول لك، نسيت اقول لك شغله، بس اسمعني اسمعني اسمعني، نسيت اقول لك شغله. لك بس ايش فيك؟ ما انا والله العظيم نسيت، متفق ويا واحد هناك، نسيت اقول لك. اول مرة اشوف واحد يسوي مقلب خالد. والله مت، صارت مرتله والله جعفر، والله صارت مرتله جعفر. ترى الموقف يخوف، انت بتخاف وانت بتخاف، انا بس انا اخاف والله العظيم. سكينتك وين؟ مرتين والله جعفر، موقف يخاف. منو ما انا اعلمكم جعفر. طيب بس اسكت، راح انت عادل مستعد عليك الخوف. شنو ده؟ ليش ايش سويت جعفر؟ والله تهديتني والله. لك سكينتك وين؟ لك واحد شو ما تحملت انا. لك واحد بسلاح. امشي ارجع الحمام، وين هذا؟ امشي هناك.